السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حيدر من قناة أتعلم المواهب، واليوم عندنا الحلقة الأولى من كورس تعلم تصميم موقع من البداية للنهاية باستخدام البوتستراب وبرنامج فيوجوال ستوديو كود أو اختصارا VS Code. وبنبدأ في الحلقة الثانية ننزل البرنامج فيوجوال ستوديو كود، نكتب أول كود ونربطه بالبوتستراب، ونبدأ في الحلقة الثالثة تصميم المواقع من بدي وياكم من البداية للنهاية، ومنتعلم أشياء كثيرة في الكورس، وإن شاء الله تستفيدون كلكم. والأهم إنكم بعد تصميم الموقع تصورون لي وتطرشون لي على انستغرام، رابط الانستغرام تحت في الديسكريبشن، عشان أشوف المواقع اللي صممتونها وأقيمها لكم وأعطيكم تعديلات للموقع مالكم. وبس، هذا كان فيديونا، انتهينا من الحلقة الأولى من كورس تعلم تصميم موقع من البداية للنهاية بالبوتستراب، وانتظركم في الكورس والتطبيق العملي. مع السلامة.